حومة، 100% حومة. الله صح شيخ. في البيت المسكونة قاعدة 100% حومة، زنق كريزي هبلونا مع سمير غير الهول، رمزي بالغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خير من اليوم الجن يخلع فينا. حبس حبس naturellement، حبس. دحمان جارنا ودي الحالة بالدراهم، كرارس، تبياش، الفرابير، transport بزاف. سيد parking تقول لي داير حال الدراهم، وين جاب الدراهم؟ دا l'ANSEJ، دادي l'ANSEJ. وشنو l'ANSEJ؟ l'ANSEJ الدولة تسلفك دراهم، اها. بعد لاعبين ترجعهم لها. انا ماشي قايد دادي، عاوني تاع ديبلوم يا مليح. انا جيت من الخارج، قريت في الامريكان، قريت في الطليان، في la Chine، في الهند، كملتها في la Suisse. قلت نولي لبلادي خاطرش خطا الدواء اللي ينحي ان شاء الله مرض السكر، وقلت نبدا بالبلادي هي الاولى ان شاء الله. جيت ليكم باش تعاونوني حلو كاش projet صغير ما فيش بزاف اموال. بابا انت massacre يا خويا، انت اخترعت البطالة راح تخترع لنا والانسولين Glucophage، هادو وين راح نديروهم؟ وين راح نديرو ماليهم اللي يخدموا فيهم؟ لا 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 لا، شوف انت يا صح عجبتني قرايتك وعجبتني، mais نستغلوك في جهة واحدة اخرى، نستغلوك باش حنا نستفادوا وانت تستفاد ونفيدوا حاجات واحد اخرين. والناس هذه عباك انت وشنو؟ انت قنبلة انت يا صاحبي. السلام عليكم. سلام، مرحبا بك. نعم يا خويا، بعثني لكم صاحبي، على بالي غير نتوما اللي حين تفروها لي. انا عندي projet حبيت نديرو معاكم اذا تدعموني بطراه. اللي هو؟ ال projet هذا انا شوية مليح في l'informatique، خشخاش راك تعرف حنا les jeunes تاع دوكا. قلت لو كان تدعموني تشرو لي PC micro ordinateur gamer، حاجة خشينه. يدير واحد 15 مليون، اذا تعاونوني ونرجع دراهم ماشي كاع problème يا PC واحد؟ ايه واحد. انا خلعتني عم بات لي راح تفتحوا لنا les cybers، دعموا لنا الشباب تاعنا. لا لا خويا العزيز، حنا الاخرى 400 مليون، زوج ملاير les grands projets. كيف 400 مليون؟ انا 10 ملايين jamais شديتها في يدي، تمد لي 400 voilà مليون. voilà وقتك هذا هو باش تشد دراهم في يدك دوك خلاص، في دونا الجزائر حنايا. واش جبت لنا الاخ؟ الاخ تفضل، واش جبت لنا؟ على بالنا l'ANSEJ وما تامنوش. اتفضل الاخ. روح بدي نتزوج. هذا ما كان يهضرها وراه المشكل، حنا نزوجوكم ونقالوها المسؤولين، نعاونوكم، نديروا لكم كلش. المهم معليش، شحال في عمرك؟ 40 سنة غير سمانه اخويا. 40 سنة غير سمانه، انت جايني في الطمور هكذا. بصح معليش، حنا السمانه هذه ان شاء الله نكون الملف تاعك نفروه لك يا خويا. تتزوج تتزوج، قالوها مسؤولين باللي تزوج تزوج يا خويا. هذه خويا l'hôtel وشهر العسل ما عندكم؟ sûr هذه هي واش بيك خويا. والمهبه فين المهبه؟ تعاونوا في المهبه. شوف خويا العزيز، حنايا نعطوك دراهم، l'ANSEJ تمد لك، الدولة تمد لك، دير المهيبه وهيبة، دير شهر العسل، عام البصل، دير واش حبيت خويا. مبروك عليك، وعرضنا كاطو باللوز. واش هيك كيش تقرقيبه كش دعمونا الدراهم ولا؟ وانت تقرقيبه عندك مشروع في راسك راح ديرة ولا غير؟ قالوا لنا هنا l'ANSEJ يعطيكم دراهم، انا ما عندي حتى مشروع انا. شي هكذا كبر. يعيطوني، اصبرتوا دقيقة. دوك دراهم ومن بعد هادو. يا كيف اخو؟ دراهم ومن بعد هادو copie copie. مليح. المهم كيف اخويا، ما باش واش نديرو نتوما، كيف ديروا لنا؟ اصبر اصبر، دوك انا ندبر عليك مشروع على حسابك. واش رايك في الفلاحة؟ كيف انا فلاحة؟ انا ماش انا فلاحة كاع، انا ما كاش كاع، انا تراب هذا عمري ما شفتو في حياتي. انا شغل انا دركا هكذا الخضر فواكه مسخر بيا حبيبي. اصبر عليا، صار عليك دار عني. دوك نفكر transport، عطوك كاش 10 ولا 11 هاربين وصدم موطورو تقلبها، الكباش الحديد البلايك العباد الفد. مليح، شغل هاربين حنا صادمين، هاربين وحنا صادمين. مليحة مليحة. ها ما تنساش ليك فيها الحلاوة وها الشوكولاتة. هذا projet هذا. يا يما ما فيكم هذا فتحتوا لي هاكم انتم les projets les projets les projets les projets. انا عندي projet صحيح ومليح نعطيه لكم. وشنو هو الصراحة؟ projet تاع روينه اخويا، روينه وبعد الخارج. روينه وبعد الخارج. اسمع، عامك في الجزائر normal يقبلوا هاد les projets l'ANSEJ، عامك ما بالهمش كاع. ميغاز واش دواس هم دواسه فاشلين normalement، زيد تريتيهم انت وشوف. تعجبني تعجبني. اسمع، او جاي يشكي هذاك اللي قبلت له ال dossier تاع poulailler تاع الجات. ما تقوليش ولا واسمك؟ توفاولو كاع الجيجان. ربي انا ال dossier اللي نشدو يفشل. فشلون انت فشلون؟ شد لي انا لقيت زوج dossiers تاع transport، طلي transport. هيا عبر transport غير يشدوه عام يفشل. OK. راس الناجية. على بالي على صوم كل دقيقة. يا ودي اسمع، عبر صاحبي عيط لي قبيلة بالتليفون حشمت منه. عنده زيت على وينه. دوم على اللونين قلي وقلبها. وصاحبك زيد فشلو. يا ودي حشمت منه بصح يفشل على بالي. شو انا نقعد زين نفشلها. والله غير ني غاز. قريت واش كتبوا في ال journal؟ ما قريتش. او قال لك بلي هم داروا لنا الحباس، حتخلص علينا في الحباس. normal علاش راك خايف؟ لا في عباد l'ANSEJ و normal ما يخافوش، ما صار والو. تكذب. والله ما نكذب. شتي يا اخو كورسا ما كاين، مصباح انا مقاري الهربين وقاعد، ما كاش كاع خدمة، حصلونا بلي هربين هذوما. انك sérieux اسمك؟ اش بيك وليد عمي؟ زعما ماتاش. كيف نبيعها؟ باش نخدم بها نرجع ديني. حتى هي مريضة ليك، انا درت فيها حبتين ماكس الاخرانية جبي بعتهم، انا كان عندي ماسام بعتهم، جبت فيها تي ماكس هاد الايامات طلع دبي نعم نحبط الحمد لله شريكي. والدين كيف دوك ترجع دينك؟ واش دير مريضة 1% هذاك تمدوا لهم حرام، هذاك ريبه. انت راك دايرها l'ANSEJ، درت l'ANSEJ راك في الريبة. ريبه كي مد لهم انا ما نماتش انا شريكي. ماكش تجي دراهم. jamais نريح قبه هكذا شريكي، تحلى المعيشة. ايه قليشه. هذا ما يقدرش يدير العفايس هذا، واش بيه؟ déjà نقول لك حاجة، الدولة تاعنا والله ما ترحم، هم بناو الحباس، بناو كاع المشاكل، ترحم غير les pays africains. هيا OK نعاود لك ان شاء الله هكذا. السلام عليكم. يا لطيف خلعتنا، واش راك داير déjà في عمرك؟ يا خو حصلتوني، الدنيا كاع تحوس عليا، les gendarmes، la police، وليت recherché، ما نقدر نبات في اوتيل، ما نقدر نحوس مع دارنا. انا نهار جيت ليكم واش demandé ت؟ 10 ملايين PC، علاش عطيني 500 مليون وتحصل فيها؟ ما نقدرلهاش انا. خويا العزيز هذه هي l'ANSEJ، حنا عاوناكم عطيناكم دراهم يا خويا، دبر راسك رجع للدولة، sinon العدالة تبعك. خلاص انا شفت البارح باللي في النشرة هم قالوا باللي سمحوا لكامل les pays africains الديون، حنا ما سمحتولناش. انا من نهار اليوم مواطن افريقي ماركيني من مالي. نقول لك حاجة، على حساب الكيراتي اللي راك دير فيها تبان ماشي غير من مالي، موادا الحبس ياكلك والله غير تحت البحر راهو في شرشال. يا خويا دبر راسك مع العدالة، تعرف الضو ما تشوفوش، تولي تاع الصح كحل. اي نستنى فيها انا. تقشف اسلام. bon كاين السيد عيط ليه غدوه هضر معايا، شوف فيا كيهضر معايا، شوف فيا. درواز ولا اسلام؟ درواز ولا اسلام؟ درواز. درواز نسيت. عاود. شوفهم دروز ولا OK. bon دادي وشنو الشعور كي تسيرش في وجهك؟ راح يدير لي حوله. يا لا ماشي هكا يديرها. لازم يتخلط. ماشي هكا، ماشي هكا هلكتها. جاي واسمو طليا. بزاف والو والله غير والو. ما شفت كيما يا صاحبي ساكوين يا اخو. لا جي ما نجح لي هذا اخويا يا غاز. حبيت مني. ني غاز دروا. واش دادي كجديد وجه قديم انا نسير جوفي.